عندما يذكر الحب يحضرني وجه أمي، عندما يذكر الحنان أحن لأمي، عندما أسمع لحنا جميلا أشتاق لصوت أمي، وعندما يعلو الشجن فهي أمي تغني. إذا أصابني مكروه بسم الله تسمي، إن أصابني ضر فإذا بها تصلي، تطيب جروحي بلمسة حنانها وتذهب بها بما كان من غمي. صوتها دواء، نظرتها شفاء، وكلماتها تريحني من كل هم. امرأة كرست حياتها لأجلي، فلا هي تضجر ولا هي تمني، لا تبأس لا تسأم، فهي العطاء وهي أمي. تخفي تعبها بحرص، تخشى على دموعي أن تبكي، لا ترائي بل بحب، وتخفي ما بدا من تعني. رأيت البدر ذات مرة فقال صديقي سبح، قلت تلك بسمة أمي. لم يستطع معجم تفسير أمي سوى أنها أمي، عجز الوصف عن الوصف، الروح والفؤاد ودمي، حرفان قد حويا وضما، جمعت الرحمة وصلة الرحم، حرفان قد جمعا خيري الدنيا والعليا، برها في اللوح قد سطره القلم، فلا اللوح يكفي لعاق وإن ملئ، حسبك رضاها وما جادت بدعاء أو كلم. كم من مرة سهرت، كم مرة بكت خوفا علي من لممي، واستساغت مرارة السهر إن أنا أصابني السقم، وحرمت عيناها لذة النوم وما كان معه من نعم، بل آثرت فلذتها على نفسها، وقالت صغيري سعادتي وحلمي، فلها الفضل فيما أنا مهما كبرت سني، ولها كل المنى، فيا ليتك يا أمي تمني، فكيف أكافئ فضلها يا ربي؟ هل لك أن تخبريني يا أمي، أو بجزء جزيء صغير، فذا محال مهما بلغ علمي، وضاعت حروف الشعر كلها، واستفاضت المشاعر وسكت الكلم، فكما أن للقرآن بسملة وفاتحة، فأنت افتتاحي وختامي يا أمي، فأنت افتتاحي وختامي يا أمي.